السلام عليكم خاوتي، صحة رمضانكم وكيما نقولوا صحة فطوركم. المهم قبل ما تكملوا الفيديو ديروا لنا like للدعم، واللي حاب يشترك مرحبا به في قناتنا البسيطة. Bon، قريت على بالماضي parce que انا بالماضي نتمنى له كل التوفيق صراحة. ما نقولوش غلط في عفايس، mais هذه هي، كيما يقول الانسان ما راهوش n'est pas parfait، l'être humain هكذا مخدوم. المهم قال لك كشفت تقارير إعلامية أن المنتخب تنزانيا يريد التعاقد مع مدرب السابق للمنتخب الوطني الجزائري جمال بالماضي. قال لك حبوا يقنعوه ويعطوا له دراهم مناح باش يشد منتخب تنزانيا، اللعبات اللي كان شايدو عمروش. وانا نتمنى كيما بالماضي نشوفه في كاش فريق يزيد يخدم روحه، وعلاش لا لا، مازال كيما يقول لك المدرب ما كاش العمر فيه، ينجم يعاود يولي كيما يقولوا يولي بحنكه جديده، يولي يعاود كيما نقولوا يماتوري روحه منيح.